قال لكم بطاطس وبتنجان وفول وطعميه. ايه رايك في الفطار ده؟ الله بحب البطاطس قوي. ماما خلصت الغدا لسه بقى. ايوه ثواني اهو هخلص. ماما انت عامله لنا غدا ايه؟ عامله لكم صينيه بطاطس ورز وفراخ. بطاطس تاني. قال لي خلصت العسل لسه عشان عايز ينام. خلصت خلاص، قربت اهو. بقلي بطاطس وعملت لكم بطاطس مسلوقه. خلصت خالص الحمد لله. غسلت المواعين وشطفت المطبخ. اروح بقى انام شويه. قال يا عمتي عارفه ماما اشترت لنا مزرعه بطاطس وكل يوم بتعمل لنا بطاطس. وحياة امك اشتريت لكم مزرعه بطاطس؟ ده انا لو ورثت وخدت ورثي وبعته مش هشتري لكم مزرعه بطاطس، هشتري لكم مزرعه فراخ.